السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. النهاردة إن شاء الله هنركب في كيا برايد 95 موديل 95. هي راكب فيها ستاند اهو ب4 سماعات وولف مدورين مقاس 16. صاحب العربية جايلي عشان الصوت عنده ضعيف، فطبعا قلت له المدور مش هينفع، لازم نجيب سماعات كينوت 700 بيضاوي 4. وهنفك الكاسيت ده مكتوب عليه بلاك هورس، تمام. وهركب السماعتين 4 سماعات كينوت 700، سماعتين وسماعتين، وادي الكاسيت 1053 مع جي ام خلفي. يبقى هنركب طقمين سماعات مع كاسيت بايونير، طقمين سماعات 700 مع كاسيت بايونير 1053 وجي ام 480 سيمفوني. ادي الستاند اهو، علمنا اهو عشان نعمل المدور نخلي بيضاوي. قطعنا بالاركيت المدور وعملنا بيضاوي اهو زي ما انتم شايفين. على قد ما قدرت ظبطت الستاند عشان ما كلفوش ستاند تاني. وادي السماعات اللي هتركب دي، انضف سماعة في الكينود، سماعة الكينود 700 العلبة الزرقاء دي، انضف سماعة في الكينود، غير الجديدة. السماعة الكينود الجديدة بتسرسع او بتشنش لما تعلي، تمام. دي بيزها نقي وصوتها نقي. ده الكاسيت 1053. نفتح مع بعضين العلبة، تمام اهو. ده جراب عشان لو انت مثلا مسافر تحط الوش في الجراب تحفظ على الوش. وده في ضمان اهو، تمام. ادي الكاسيت 1053 فلاشة امامي. طبعا ده مش بلوتوث، ده عادي. انا زي ما قلت لكم قبل كده، كل البيانير قوة واحدة وصوت واحد، يختلف الارقام، تختلف في الاسعار بسبب يبقى في بلوتوث زيادة، في وصلة ار سي من دول زيادة، يعني في ار سي واحدة، في 2، في 3، تمام. يبقى في فلاشة خلفي، كل ده بيفرق في الارقام بس، لكن كله قوة واحدة. ده الضمان بتاع الكاسيت. مجدي عادل زكي، ضمان سيمفوني. وده الكتالوج بتاع الكاسيت اهو، تمام. ودي مسامير عشان لو حبيت تربطه. وده الريموت، احلى حاجة في البيانير الريموت، قوي جدا، تضرب لفوق لتحت يمين شمال قدام ورا يجيب على الكاسيت على طول. احلى حاجة في البيانير الريموت، تمام. وادي السماعات اهي كلمة 700 فيتنامي. ركبنا ال4 ووصلناهم، هنوصلهم على الجي ام 480 جي ام سيمفوني 480 اهو. ليه دايما بنشتغل في السيمفوني؟ علشان خاطر السيمفوني بيتصلح، لكن الجمد معظمها التانية يقولك وديها التوكيل، لكن ده يتصلح. نجرب الصوت كده مع بعضينا. وده كان ساوند سيستم في كيا برايد 95 جي ام سيمفوني 480 مع 4 سماعات كينوت 700 مع الكاسيت البانير 1053. كان معكم حمادة دي جي.